ونكمل. ف قالت ليه فاش هو كان داخل اسكي مي فان راه غادين، اسكي مي فان غادين. هو صافي دخل ويقول بويناس، مرحبا ميلي. هذاك المدير ديال الشركة سميتو ميلي. فشنو قالت اللي كانت في الاستقبال؟ سينيور بيردونا مي، قالت سيدي اسمح لي. ال هو ويقول بيبي، ما كملش الهضره ديالها. قال بيبي بويناس دون ابيل. كان واحد السيد اخر تما سميتو ابيل، فقال لي مرحبا. دون هي السيد، ابيل. جاوبو بيبي كومو استاس، كي نوفيداد. قال لي كومو استاس، كي داير؟ كي نوفيداد اشهد التجديد. نوفيداد هو تجديد. كي غوستو فيرتي، قال له سررت لرؤيتك. غوستو هو الفرح، فير لرؤية، و تي رؤيتك، فيرتي. gracias، يعني شكرا. estamos en una junta، قال له نحن في اجتماع. una junta يعني واحد اجتماع. para organizar una gala que me invitaron a producir. برودوسير باش، فاقل احنا في اجتماع باش ننظمو واحد الاحتفال اللي عرضوا عليا باش ندير الانتاج ديالو. اورغانيزار بارا الاجل، اورغانيزار نظم، اونا غالا. غالا هي الاحتفال، اونا غالا واحد الاحتفال. كي مي انفيتارون دعوني، انفيتارون دعوا، مي أنا مي انفيتارون دعوني برودوسير. برودوسير هو ينتج. de hecho que bueno que estás aquí، في الحقيقة مزيان أنك هنايا. de hecho في الحقيقة، أولا في الواقع ولا في الحق. كي بوينو، بوينو هي مزيان، وكي بوينو فيها التعجب. شحال مزيان. كي استاس، استاس تكون أكي هنا. me podrían servir las ideas de un artista educado como tú. قال لي يقدروا ينفعوني الأفكار ديال واحد الفنان محترف بحالك وعنده تكوين. me podrían، podrían يقدروا، مي ليا. me podrían servir ينفعوا، las ideas الأفكار، دي ديال un artista، artista فنان، un artista يعني النكرة ديال ماشي الفنان، ولكن فنان. إدوكادو، إدوكادو يعني فعلا نقولو متعلم أو عنده تكوين. كومو تو مثل هكا، كومو هي مثل. أبل استاس سيغورو، وهادي هنا غيهضر هداك ميلي داك المدير، وقال له أبل استاس سيغورو كي نو أي نينغونا بروبليما. قال له واش انت مأكد ان ما كاين حتى مشكل، زعما انه يبقى معانا في هذا الاجتماع حنا كنهضروا. قال استاس انت، يعني استاس تكون، سيغورو متأكد، كي انه نو اي، اي يوجد، نو اي لا يوجد، نينغون ولا بروبليما مشكل. ف شنو قال له؟ para nada conozco a José desde hace muchos años. قال لي ما كاين قال لي ما كاينش. قال لي راه كنعرف انا خوسي من سنين، من سنين عديده. بارا نادا، نادا هي والو. بارا نادا زعما ما كاينش شي حاجه. بارا نادا كونوسكو اعرف ا خوسي، كنعرف خوسي desde منذ hace muchos años،
فموتشو هي بزاف، هاديك اسي كتزيد لا كتزيد تأكد ديك موتشو، وانيوس هما السنوات، يعني بزاف د السنوات. ان تودوس كاسو سينتاتي بيبي، فداك الموديل شنو قال له؟ في كل حالة جلس بيبي. ان تودوس كلشي، كاسو حالة، سينتا تي، سينتا اجلس، وتي انت، فاجلس بيبي. No, bueno, si quiere, lo espero después. قال لي لا، المهم غنتسناه، إلا بغا غنتسنى حتى من بعد. فقال نو بوينو مزيان. سي إلا كيري، إلا بغا، لو اسبيرو، اسبيرو نتسنى، ديسبويس من بعد. فما كملش هضرتو، ويقول ليه نو بيبي بور فافور سينتاتي. قال ليه لا لا بيبي من فضلك جلس سينتاتي، ويقول لي gracias، شكرا. Mira, justo aquí abre la toma y se aprecia mejor la escenografía. قال لي شوف، غير لو أن ناخدو نلتقطو زعما التصوير من هاد الجهة، من هاد البلاصة، غيكون غتكون المنصة ولا هادي أحسن، تستحسن، زعما تعطيها قيمة. ميرا انظر، خوستو فقط، أكي هنا، أبري ياخد، العطومة، العطومة هو الأخذ، ولكن لازم التصوير. اي سي ابريسيا تستحسن، ميخور أحسن، لا اسينوغرافيا زعما المنصة ولا. فبداو كيتفرجو في ديك ما كان عندهم شي حاجة تيشوفو فيها. قال لي ديسكولبي دون ابل، فهنا بيبي كيهضر، ديسكولبي دون ابل كي تيبو دي غالا استان بلانياندو. قال لي اسمح لي يا سيد ابل، اش من نوع من الاحتفال ولا هذا كتنظمو؟ ديسكولبي اسمح لي، دون سيد ابل، كي تيبو، تيبو هو النوع، غالا شفناها احتفال، استان هذا فعل مساعد، بلانياندو تنظمون. فشنو قال، شنو جاوبو؟ لا فينال تيليفيسادا ديال فيستيفال انترناسيونال دي لا كانسيون لاتينا. قال ليه نهائي المهرجان الدولي للأغنية اللاتينية المتلفز، زعما لا يدوز في التلفاز. لا فينال النهائي تيليفيسادا المتلفز ديال، هذيك دال يعني ديال ديال فيستيفال انترناسيونال العالمي، لا كانسيون أغنية لاتينية. Et esa canción va هنا بيبي كيهضر، et esa canción va a concursar، قال واش الأغنية غتنافس. esa هذه كانسيون أغنية، va غادي، a concursar، concursar هي ينافس، concursar. فجاوبو قال نو esta canción participo، فهنا كيهضر داك ميلي، no esta canción participo en el festival Buenos Aires de la canción. قال لي لا، هاد الأغنية غتشارك في غتشارك ولا شاركات في المهرجان ديال بوينوس ايرس ديال للغناء ولا الأغنية. esta canción participo تشارك en el festival مهرجان بوينوس ايرس، مدينة بوينوس ايرس، de la canción ديال الأغنية. pero solamente se está utilizando como referencia. قال ولكن غير تستعمل هنا كمرجع. pero ولكن solamente فقط غير se está utilizando استعملت، está فعل مساعد، utilizando يستعمل، como مثل referencia مرجع.
يعني شي حاجة كتقارن بها ولا فهنا غيمشي بيبي غيتلاقى مع صاحبو تشومو، فتشومو يقول لا نافي ديل اولفيدو نو مي سوينا كي اون سون خاروتشو لا نافي ديل اولفيدو دي سميت ديسك. قال لي لا، قال لي ما كتذكرنيش بشي حاجة. قال لي واش هذا ابن خاروتشو؟ نومي سوينا، سوينا هي تت تت تتسمعني، يعني الصوت سوينا. اون سون خارو شو نو ويجاوبو بيبي قال نو تشومو. قال لي لا تشومو. es nueva la canta una mujer que se llama ميرتا بيريز. قال لي هاد الأغنية جديدة اس نويفا، نويفا هي الجديدة، هاد تسمى الأغنية الجديدة. لا كانتا غنتها أونا مخير، واحد السيدة كي التي سياما تسمى ميرتا بيريز. pero la tienes que oír es como si la hubieran escrito para mí. قال لي وكان خصك تسمعها، راه بحال تكتبت ليا. pero ولكن لا tienes que oír، tienes خاصك كي أنه oír تسمع، هذيك لا أنك تسمعها، هذيك لا فأوير هي تسمع، وديك لا اللي جات في الأول هي الأغنية تسمعها. اس يعني تكون كومو كأن سي إلى لا أبيرا، هاد أبيرا فعل مساعد اسكريتو تكتب، كانت كتبات بارا لأجل مي لأجلي. y no sé cómo explicarte, son de esas canciones que como una daga te atraviesan el corazón. قال لي ما عرفتش كيفاش نشرح ليك، ولكن قال لي راه هما من دوك الاغاني اللي بحال السكين كيخترقوا القلب. نو سي لا اعلم، كومو كيفاش، اكسبليكار تي اكسبليكار اشرح، تي زملكه، سون يكونون دي اساس، دي يعني من اساس هاد كانسيونس الاغاني كي التي كومو مثل أونا داغا، داغا يعني سكين ولا خنجر، تترافيسان يخترقون لك الكوراسون، كوراسون هو القلب. قال له بويتا، ما قال هادشي الشعر. pero que te la ofrecieron en la disquera. قال له كاين شنو واش عرضوها عليك في شركة الإنتاج. pero هي شنو، كي شنو، pero هي لكن كي شنو، تي لا ofrecieron عرضوها، ديك لا زعما هي وتي اللي كنتا ofrecieron ان في لا ديسكيتا شركة الإنتاج. قال لي نو اسكي ese es el problema. قال لي لا، قال لي هذا هو المشكل. قال لي نو لا اس يكون كي اس هذا اس يكون el problema المشكل. los tengo que convencer para que me dejen grabarla. قال لي خصني نقنعهم باش يخلوني نسجلها. los هم tengo خاصني كي convencer نقنع، para باش كي مي دخن، دخن يخليوني، مي دخن يخليوني غرابار لا، غرابار هو نسجل ولا ها نسجلها. pero no entiendo cuál es el problema. فتشومو قال لي هو كان ما فهمش شنو هو المشكل. pero لكن no entiendo، entiendo افهم، no entiendo لا افهم، cuál شنو اس يكون شنو هو البروبليم
المشكل. Que no estoy en muy buenos términos con la disqueta porque no me ha ido bien con el disco. قال لي أنا ماشي في علاقة مزيانة دابا مع شركة الإنتاج، حينتاش الديسك اللي ما مشاش معايا الأمور مزيان مع الديسك، سجل لهم سي ديسك وما ما مشاش مزيان. que no estoy لست in muy buenos términos. términos يعني في واحد الوضع ولا في واحد الحالة، ف buenos مزيانين و muy buenos مزيانة بزاف. términos كون مع لا ديسكيرا هي شركة الإنتاج porque حينتاش no me ha ido، هذيك الأش مع فعل مساعد، إيدو ذهب ما كانش مشى، بيان مزيان، كون ال ديسكيتو مع الديسك. قال لي hombre tranquilo، قال لي يا رجل اهدأ tranquilo. oye pero además yo pensé que solo habías grabado un disco. قال لي ولكن من غير هادشي انا كنسحابك سجلتي غير ديسك واحد. قال لي اوي، هاد اوي بحال الاستغراب ولا بيرو، ولكن اديماس يعني اكثر من هاد الشيء، زيد على هاد الشيء، يو انا بنسي ظنيت كي انه سولو فقط ابياس غرابادو، ابياس هذا فعل مساعد، غرابادو سجلتي اون ديسك واحد. قال ليه نو، فبيبي قال نو اي غرابادو دوس ديسكوس، قال لي سجلت جوج الاغاني ولا جوج ديال الاسطوانات. uno lo grabé con Orfeon y el otro con ellos، قال لي واحد سجلته مع اورفيون، شي شركه سميتها اورفيون، قال لي والاخر معاهم. لو غرابي سجلته con Orfeon، el otro الآخر con ellos معهم، con ellos يعني معهم. ¿Sabes cuál de los dos fracasaron؟ قال لي هو عارف إن واحد فيهم فشل. sabes تعلم cuál أيو de los dos هي جوج ديال الاثنين، fracasaron يعني فشل، وقال له بويس لوس دوس، قال لي بجوج، بويس يعني ايوا ولا المهم راه لوس دوس الاثنين. bueno pero la tercera es la vencida no، ضحك مع، قال لي راه بحال كنقولو الثالثة ثابتة، شي بحال هكا. قال لي بوان المهم بيرو لكن لا تيرسيرا الثالثة، وكأن قال لي خصك تزيد تفشل شي ديسك آخر. اس تكون لا فينسيدا، لا فينسيدا هي كنقولو بحال قلنا الثابتة ولا المؤكدة ولا no. Además, si la canción te llamo la nave del olvido, pues te tienes que subir a esa nave. قال له أكثر من هكاك، إلى الأغنية تنادي عليك، إيوا راه خصك تركب هذه السفينة أو لا تمتلك هذه السفينة، حيت سميت أغنية لا نافيل ديال أولفيدو هي سفينة النسيان ولا مركب النسيان. أديماس زيادة، سي لا كانسيون إلى أغنية تي يامو تناديك، لا نافيل ديال أولفيدو، لا نافي هو السفينة ديال أولفيدو، ديال هذيك ديال أولفيدو نسيان. بويس تي تينس خاصك، كي سوبير تمتلك ولا هذا، إيسا إلى هذا نافي المركب. Si no te quedas en el olvido،
pues sí, ¿verdad? قال لي هو il si no وإلا te quedas هتبقى en في el olvido هو النسيان. pues sí نعم verdad بصح زعما كان عندي حق. قال لي سي 20 دقيقة. فنكملو الفيديو اللي من مور هذا.